مثلا بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. دي تجربة صوتية لإزاي إن أنت تعمل صوتك زي صوت التليفون أو المكالمة الهاتفية. رأيت الله في ذا الكون ربا جميع الكائنات له تحابي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا إنك بكل جميل كفيل وأنت حسبنا ونعم الوكيل. أهلا بكم في درس جديد من دروس قناة بروجرامز كافيه على اليوتيوب. إن شاء الله درسنا النهاردة هو من ضمن قائمة احترف برنامج اوداسيتي لتحرير الصوت أو الهندسة الصوتية. زي ما احنا شايفين ده الإصدار الأخير اللي احنا بنستخدمه. الناس اللي هي حابة تستخدم الإصدار دوت إن شاء الله روابط اللازمة كلها هتلاقيها موجودة في الموضوع في الديسكريبشن تحت الفيديو أو في الوصف. وإن شاء الله موضوع درس النهاردة زي ما هو موجود في العنوان، إزاي إن أنت تخلي صوتك زي صوت التليفون أو كأنه مكالمة هاتفية. بداية طبعا هنيجي نسجل حاجة على الأوداسيتي، هنضغط على الريكورد من هنا. نقول مثلا بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. دي تجربة صوتية لإزاي إن أنت تعمل صوتك زي صوت التليفون أو المكالمة الهاتفية. تمام كده خلصنا مثلا التسجيل. هنيجي مثلا هنا نشيل الجزئية دي خالص. ده مثلا تسجيل صوتي، ازاي ان انت تحوله لكأنه صوت مكالمة هاتفية. طبعا ده الصوت العادي اللي انا سجلت بيه، مش هعيده تاني، ولو عايزين مثلا نسمع منه جزء بسيط. نقول مثلا بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما انتم شايفين ده صوت عادي. دلوقتي عايزين نحوله لصوت تليفون او مكالمة هاتفية. طبعا دي هتنفعك كتير جدا لو انت بتعمل مونتاج مثلا مع شخص تاني، او في صوت حابب ان انت تخليه مكالمة هاتفية، او انت بتعمل مشروع فيديو انت اللي بتعمله بصوتك انت بس، وحابب ان انت تغير فيه، فالتأثير ده هيفيدك ان شاء الله. هنيجي هنا اول حاجة هنعلم على التراك كله بالضغط هنا، او ان انت تسحب بالشكل ده بالماوس. المهم تعلم لي التراك ده. خلاص، بعد لما علمنا الصوت اللي احنا عايزين نغيره هنروح على قائمة الافكت من هنا، وبعد كده هندخل على equalization. طبعا هي مش هتظهر عندك بالشكل ده خالص، هتظهر عندك بالشكل ده فلوتين كده نخليها، وبعد كده هتيجي هتلاقيها بالشكل ده عندك. تمام، بعد لما تضغط عليها نخش تاني اقول له مثلا اوكي. اول حاجة هنروح على effect، وبعد كده زي ما قلنا equalization، هتظهر لك بالشكل ده. هو ده الشكل اللي انا اقصده. اول حاجة بتعملها هتروح على كلمة جرافيك من هنا، هتعلم في المكان ده، هتظهر لك بالشكل اللي احنا شايفينه. تمام، بعد لما بتعلم على الجرافيك من هنا هتيجي عند كلمة select curve من هنا، هتضغط على السهم ده، وبعد كده هتختار طبعا الاختيار ده اللي هو تليفون. تمام، زي ما احنا شايفين هتضغط عليه ضغطة واحدة، بعدين هيبدأ ان هو يجيب لك الصوت بالشكل ده. نيجي نعمل بريفيو عشان نسمع الصوت. طبعا دي الاعدادات الاساسيه او الستاندرد اللي بتكون موجوده في الفلتر نفسه. هنضغط على بريفيو عشان نسمع ازاي هيكون الصوت. نقول مثلا بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. دي تجربه صوتيه لازاي. طيب زي ما احنا شفنا في تأثير، لكن مش تأثير قوي، مش هو اللي انا عايزه او هو مش عاجبني. فازاي ان انت تخلي التأثير ده افضل من كده؟ هتيجي عند المؤشر او يعني بيسموه ايه، الايكولايزر. مهم العمود ده اللي هو فوق اللي فوقيه كلمة 1000 هرتز على طول، هتسحبه لفوق بالشكل ده. تمام، سيب مسافة صوتية زي كده، وبعد كده تعمل كيرف او انحناء في المؤشرات. تمام، او الايكولايزر دي من بعديه بالشكل ده. تمام، على اليمين وعلى الشمال، على اساس يكون الكيرف شكله ناعم. حاول على قد ما تقدر ان الانحناء ده يكون شكله ناعم بالشكل اللي احنا شايفينه. تمام، يعني تقريبا بالشكل ده، ما تخليش فيه حاجة حادة، لانه لما بيكون ترتيبها مثلا كويس، يعني معمول بشكل ناعم كده، بيكون تأثير الصوت احلى وافضل يعني. تقريبا بالشكل ده كويس. تمام، اخد كيرف انحناء كويسة. بعد كده هضغط على بريفيو عشان اسمع التغيير اللي انا عملته. اضغط على بريفيو. نقول مثلا بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم.
دي تجربة صوتية زي ما انتم شايفين دلوقتي. طبعا كده عملنا ان هو يعني شارب شوية، صوت حاد. لو حسيت ان هو حاد معاك شوية زي كده ممكن تنزل الإشارة دي لتحت، وبعد كده نقلل الأصوات شوية بالشكل ده. تمام، يعني هتظهر عندنا كده. نضغط على بريفيو، نقول مثلا بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم، دي تجربة صوتية زي ما احنا شايفين كده التأثير بقى ممتاز جدا. كل اللي انت هتعمله بعدين هنضغط على كلمة اوكي. تمام، وظهر عندنا بالشكل ده. طبعا هنيجي بعد كده الخطوة التانية، هتضغط على كلمة افكت من هنا، وبعدين هتروح على كلمة نورمالايز. تمام، وبعد كده هتضغط على كلمة اوكي. تمام، على اساس ان هو يظبط لك الصوت، ما يكونش الصوت عالي قوي. وبعدين نضغط على بلاي عشان نسمع التأثير اللي احنا عملناه. نقول مثلا بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم، دي تجربة صوتية لإزاي إن أنت تعمل صوتك زي صوت التليفون أو المكالمة الهاتفية. طيب إن شاء الله يعني التأثير يكون بسيط وعليكم وتكونوا فهمتوا الفكرة منه. وده كان درسنا النهاردة، إن شاء الله الناس تكون استفادت منه. ما تنساش أول مرة بتشوفني على قناة بروجرامز كافيه على اليوتيوب تضغط على علامة سبسكرايب عشان يوصلك جديد الشروحات والبرامج، وكمان اضغط على علامة الشير عشان الجميع يستفيد من الفيديو. هذا والله أعلم، جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تنساش تعمل لايك للفيديو، وكمان تشترك معنا في القناة عشان يوصلك الجديد إن شاء الله تعالى.